Donc غنجاوبكم كاملين هنا في story. الناس اللي مهتمة بالحالة ديالي والناس اللي كتسول فيا، سول فيكم الخير ولهلا يضركم ولهلا يكتب عليكم شي حاجة خايبه. اليوم مشيت عند، كل نهار كنمشي عند البروفيسور ديال الحساسية اللي متبعة معاه. الحمد لله، الحمد لله. اليوم بعدا الوجه كله صباح مفشوش، لان حتى البارح وكان باقي عندي بلايص اللي هما منفوخين هنا حدا نيفي، عنقي. اليوم الحمد لله تفشوا، ومن يتفش النفاخ عاد بداو كيبانوا. بان le produit دار واحد la réaction بحال الكوارات. فالبروفيسور ديال الحساسية صيفطني عند dermato، قال لي خصك ضروري تمشي تذوبي هذاك le produit وتحيدي كاع هذاك le Texas، لانه ولا بحال العيب في الوجه ديالك. داكشي علاش دابا غنمشي عند dermato باش ندوبو ونحيدو. وباش ما كان بالنسبة لكل ما كيروج حاليا في السوشيال ميديا ديال مقصوده، غير مقصوده، ناس اللي باغات تشوه ليا صورتي او ناس اللي باغات تقطع ليا رزقي، انا حاليا باش نكون معكم صريحه، والله ما بقى كيبان ليا هادشي. قد ما كتبان ليا صحتي، قد ما وليت باغا نشوف غير وجهي كيف كان وما يوقع لي حتى شي حاجة خايبه، لان داكشي اللي دزت منه وداكشي اللي داز عليا الله اللي عالم به. لدرجة راه وجهي كان نيفي كنحس به هنا، العضه ديال الفم كنبغي نعض كنحس بوجهي عواج. فداكشي اللي داز عليا علمني درس ما عمرني غنساه، وكان امتحان عند الله. وكيف قلت لكم البارح، اللي جات من عند الله مرحبا بها، واللي جات من عند العبد كنقول كنكتفي بحسبي الله ونعم الوكيل. البنات، انا دابا عند دكتور اكرام. بعد اول حاجة بغيت نشكرها من القلب، لان مسكينه استضفاتني وعطاتني وقت والخاطر، و le cas ديالي صعيبه، ماشي اي واحد زعما غيبغي ياخذ واحد le cas بحال هادي، وخداتها ووقفت معايا. لهلا يخطيك، شكرا لك بزاف. Bien sûr. انا اصلا في هاد les cas ديال كيكون جوج ديال les soutiens، كيكون psychique هو الاول، خصنا نديرو le soutien psychique، عاد كنشوفو le soutien الاخر اللي هو غنشوفو شنو هو المشكل ونحلوه. Donc انا في الاول كان كيسحب لي عندي un problème ديال l'allergie، mais دكتور اكرام déjà عندها les analyses ديالي، وعاد زادت طلبت لي البارح un autre bilan اللي درتو ليها وجبتو ليها، هو درتو ليها البارح، جبتو ليها. Finalement docteur، je préfère انت تشرح ليهم باش يفهموا اكثر وباش حتى الناس ما يطيحوش في المشكل اللي انا طحت فيه. هادشي علاش انا تعمدت انني نصور باش الناس ترد البال. Une infection. Donc effectivement عطيت un bilan infectieux، الحمد لله خرج لينا négatif، يعني ما كانش عندنا تعفن. Après دابا اليوم فاش جات عندي، اول حاجة اول حاجة ولا réflexe اللي كان عندي هو خصني نتاكد من ان العروق ديالها مسرحين، يعني هذاك le produit ما سدش ليا شي عرق، لان هذا هو le risque majeur اللي حنا كنخافوا منه، اللي كنخافوا من انه يتسد ليا عرق ويسد ليا شي عرق اللي غادي للعين، او اللي يدير لي شي paralysie faciale، او يدير لي une nécrose cutanée carrément. Alors الحمد لله، الحمد لله اللي ما عندهاش هاد les risques اللي خايبين بزاف. الحمد لله، كيف ما قلت لكم، اللي ما خرجتش عندي شي infection او لا شي عرق اللي مسدود. اللي لقيت هو ان سناء elle a été beaucoup injectée، تانجكتات بواحد ال quantité كبيرة ديال الفيلر اللي هي فايته شوية المعايير ديال اننا التجميل ديالنا، اننا لقاش التجميل خصنا نقادو واحد الحاجة بلا ما نخسروها، لقاش الحاجة الا زادت على الحد ديالها كتقلب. هي انجكتات بزاف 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 في الوجه ديالها، وفهاد الشيء اللي خلى ان الوجه ديالها تقال بزاف لتحت، تنفخ. ودابا فاش مشى النفاخ مع الوقت، لقينا دابا شنو عندها؟ Des irrégularités، ça veut dire عندها واحد البلاصة طالعه، واحد البلاصة هابطه، يعني داكشي ماشي غادي كاع مزيان. La forme ديال الوجه. و la forme ديال الوجه justement، حيت حنا ملي كنبغيو نانجكتيو كاين واحد les critères à respecter. وجه المراة ماشي هو وجه الراجل، وجه طويل ماشي هو وجه قصير. يعني هي بالنسبة لوجهها هذاك الشيء اللي دارت، alors بالنسبة لوجهها داك الشيء اللي دارت ماشي هو هذاك اللي خصو يدار. وجهها هي داير وصغير، عشان انا مثلا ماشي اول مرة تجي عندي، patiente ديالي وكنعرفها مزيان وكنعرف les critères de وجهها. الوجه ديالها ضعيف وعندها la mâchoire زوينه، ما كانش خصها تقيس فيها اصلا. Alors جات دارت واحد deux angles كبارين هنايا، اللي هما des angles اللي كيكونوا عند الراجل ماشي عند المراة. جات عرضات هاد البلاصة بزاف، عاودنا même chose، اللي هي شي وجه ديال الراجل. Donc هاد la partie ديال وجهها كامل انجكتيتها، elle a été trop injectée و injectée بواحد الطريقة كما قلت بحال ديال الرجاله. Donc الوجه ديالها كامل تقال لتحت. ولا وجه سناء كيبان بحال المربع. Alors دابا شنو اللي غادي نقدروا نديرو؟ ماشي غير هذاك الشيء، من بعد فاش مشى الفشا، فاش تفش، ولا كيبان لينا واحد البلاصة طالعه، واحد البلاصة خارجه، واحد البلاصه. Donc حنا نحاولوا اننا نصلحوا هاد المشاكل كاملين، وكنرجعوا نقول الحمد لله ما كانش عندنا مشكل ديال العروقه او ديال التعفن. Alors كيف ما قلت، الحمد لله ما كانوش هاد les risques majeurs، اللي هو الطبيب بوحدو اللي كيعرف يدير la gestion ديال هاد les suites. الا ما كانش انسان طبيب راه ما عنده ما يدير لكم، ما يعرفش يدير la suite. غالبا كي référer يو لينا وحنا كنكملوا كيف ما انا دابا دايرة مع سناء، كنكملوا معاهم في les complications. Alors ال message اللي نبغي نوصل، الله يخليكم الناس ديال سناء اللي متبعينها، حاولوا ت partager يو حتى مع الناس اللي كتعرفوا، حاولوا هاد المعلومات diffuser بيناتكم فين ما كنتي وهضروا عليها. message. ال message هذا، message هذا principe خاص يكون عندكم. بغيتي تعطي دير شي حاجه، سير عند الطبيب. راه الطبيب ماشي جوله طبيب، راه الطبيب قرا وقرا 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 وعرف كيفاش يدير la gestion وعرف l'anatomie. راه فاش كنشوف الوجه راه كنشوف شنو كاين تحت هذاك الوجه، شنو كاين في العروقه منين دايزين، كنعرف كلشي. Alors الله يخليكم سيروا عند الطبيب، ما تبقاوش تمشيو n'importe où. الا ما عرفتيوش هذاك الانسان راه طبيب، ما تعطيش وجهك، الله يخليك. سيروا عند les médecins، هما اللي يقدروا يتبعوكم. الوجه هذاك الشيء اللي دارت ماشي هو هذاك اللي خصو يدار. وجهها هي داير وصغير، عشان انا مثلا ماشي اول مرة تجي عندي، patiente ديالي وكنعرفها مزيان وكنعرف les critères de وجهها. الوجه ديالها ضعيف وعندها la mâchoire زوينه، ما كانش خصها تقيس فيها اصلا. Alors جات دارت واحد deux ongles كبارين هنايا، اللي هما des ongles اللي كيكونوا عند الراجل ماشي عند المراه. جات عرضات هاد البلاصة بزاف، عاودنا même chose، اللي هي شي وجه ديال الراجل. Donc هاد la partie ديال وجهها كامل injecter تها، elle a été trop injectée و injectée بواحد الطريقة كما قلت بحال ديال الرجاله. Donc الوجه ديالها كامل تقال لتحت، ولا وجه سناء كيبان بحال المربع. Alors من بعد فاش مشى الفشا، فاش تفش، ولا كيبان لينا واحد البلاصة طالعه، واحد البلاصة خارجه، واحد البلاصه. Donc حنا نحاولوا اننا نصلحوا هاد المشاكل كاملين، وكنرجعوا كيف ما انا دابا دايرة مع سناء، كنكملوا معاهم في les complications. Alors ال message اللي نبغي نوصل، الله يخليكم الناس ديال سناء اللي متبعينها، حاولوا ت partager يو حتى مع الناس اللي كتعرفوا، حاولوا هاد المعلومات diffuser بيناتكم فين ما كنتي وهضروا عليها. message. ال message هذا، message هذا principe خاص يكون عندكم. بغيتي تعطي دير شي حاجه، سير عند الطبيب. راه الطبيب ماشي جوله طبيب، راه الطبيب قرا وقرا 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 وعرف كيفاش يدير la gestion وعرف l'anatomie. راه فاش كنشوف الوجه راه كنشوف شنو كاين تحت هذاك الوجه، شنو كاين في العروقه منين دايزين، كنعرف كلشي. Alors الله يخليكم سيروا عند الطبيب، ما تبقاوش تمشيو n'importe où. الا ما عرفتيوش هذاك الانسان راه طبيب، ما تعطيش وجهك، الله يخليك.